صباح الخير البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم على خير. وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو ان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس وتتابعوني كيما مداري. البنات اليوم جبت لكم دي برودوي اللي كنت شريتهم وسيتهم. كاين اللي عجبوني وكاين اللي ما خرجوش على لابو تاعي، ورايحه ننصحكم بهم ان شاء الله. وتابعوا لا فيديو حتى التالي ان شاء الله، ما نكونش ثقيله عليكم. الوغ البنات، اول برودوي نبداو به تاع الخادو من غارنيer. هذا لو لي هايل بور لا بو سيش. انا شريته وعاود شريته باسكو عجبني بالبزاف، مع باسكو انا عندي لا بو سيش تاعي. دونك هذا بور لو كور ماشي بور لو فيزاج اللي ما يعرفش. فوالا هذا ننصحكم به. اي بور لو دوزيام برودوي هذا تاع بو بارفي. هاد لو لي تاع لازون انتيم. دونك هذا ماست فيه حتى فايده، درتو قريب اون سيمين وانا نسي فيه، ماست فيه حتى نتيجه كل حاجه قاعد هكاك، ما بيضت، ما درت كلش، ما نورمال. دونك ننصحكم ما تشروش، واللي خرج عليها تقولي في لي كومونتير باللي شراتو خرج عليها وش عندها لابو. بالك انا لابو تاعي ما خرجش عليها. فوالا. وعندي مون كو دو كور لا بروم تاع ايمانويل جان. هذه لا بروم هايله ننصحكم بها البنات، تشروها وما تندموش عليها. وراي قريب تخلصي ديجا، علي فيها غير شويه. دونك كي تخلص نشري واحده اخرى. الوغ بوغ الفازلين، هذه الفازلين دايرين اوريجينال بصح ماهيش اوريجينال بصح هايله للي بي حاشاكم، للوجه، لليدين. ديروها لو كور ثانيك هايله، ترطب مليح. ويسموها الاصلي عفوا الاصلي فازلين. دونك هذه ننصحكم بها البنات، هايله للجسم. ديروها الكور تاعكم. اللي تخاف تستعمل دي برودوي يضروها كامل، تستعمل فازلين عادي نورمال. فوالا هذه ننصحكم بها. وهذه تاع نيفيا اللي كامل البنات على بالي بلي يستعملوها ويخافوا يخرجوا للشمس كيما حالتي انا. كي نستعملها كي نكون في الدار ما نستعملهاش، كي نكون برا نخاف تكحلني ولا. دونك هذه نيفيا نديرها سورتو في الشتاء باسكو على جال نسيميتو وعلى جال البروده هذه كي تضربك لوجهك. دونك لازم تستعملوا اون كريم هيدراتونت هيدراتي بيان لا بو. دونك هذه ننصحكم بها البنات، هايله. alors pour le produit هذا تاع غارنيer c'est un gel nettoyant. هذا ما كوزين بحثتهولي، نحييها بالمناسبة. جوجو بيوتي، روحوا عندها ابونو. دونك بحثت لي هذا لو جل نيتوايون، استعملته بليزيور فوا الي مانيفيك. و استعملته عادي، ما ضرنيش، ما خرجليش الحب. جينيرالمون كي نستعمل دي برودوي هكا يديروا لي الحابيتو. دونك ما خرجليش الحب. وهايل ننصحكم به البنات. هو لو ديماكيون تاعو. دونك نوريه لكم هذاك ثاني شباب، ننصحكم به هدايا. الوغ فوالا. وهذا لوسيون هذايا تاع غارني. هذا ستان ديماكيون فيزاج ديو ليفر سون بارفان. دونك هذا بنات كامل عندكم، الا ما عندكمش هذا عندكم تاع فينوس على بالي. هذا ثاني مليح، ديجا مبقاليش فيه بزاف. هذا نعاود نشري منه. هذا يدير نورمالمون 25000.
25,000 و 30,000 هكاك لو بري تاعو. دونك ما عطيتلكمش لي بري، دونك نعطيكم لي بري تاعهم. هذا يدير نورمالمون 25,000 الا ما غلطتش، 25,000 ولا 30,000. وهذا ما على باليش شحال شراتو، المهم هي بحثتهولي كادو، ميرسي ما كوزين. دونك والله ما على بالي، من بعد نسقسيها ونقول لكم. الوغ نيفيا دير 45,000، هادي لا بواط الموين، باسكو كاين كبيره وكاين موين وكاين صغيره، هادي لا موين، هادي 45,000 شريتها. هذا يدير 120,000 نورمالمون، 120,000 ولا 80,000، ما رانيش شافيه باسكو عندي بزاف ملي شريته. دونك والفازلين، الفازلين دير نورمالمون شريتها 25,000 ولا 20,000 مهم حاجه كيما هكا. دونك وهذا الكارثه اللي شريته، هذا يدير 55,000، وكارثه تاع الصح، كارثه لا يرثى لها. ولا بروم نورمالمون دير 40,000 هذه ولا 50,000، والله ماني شافيه، شريتها عند عادل جو سي با شحال، مهم 40,000 50,000 هكا. وانا البنات ودوكا ندوزو الماكياج، كملنا مع لي برودوي اللي وريتهم لكم. ودوكا ندوز معكم لو فون دو تان. الفون دو تان هذا تاع لوريال، لابالي بلي البنات كامل سياوه هذا. هذا سي لو فون دو تان اللي سييتو في حياتي كامل. هذا هو الشباب كامل فيه، سيد الغالي الرخيص المويا كامل سيتهم، مي هذا خرج عليا توب توب توب. ننصحكم به البنات، سورتو اللي عندها لابو تاعها مزيته كيما انا عندي لازون تاع لو ني هنايا، عندي شويه تتزيت لي، هذا كي استعملتو سافا ميو خير من لي فون دو تان الاخرين. الوغ نفوتو البرايمر تاع مايبلين، هذا ننصحكم به. وما كوزين قالت لي كي تستعمليه وتشوفي كيفاش خرج لك قولي لي باش نشري منه. ننصحك به هاجر، هايل، سورتو انا وياك عندنا لابو كيف كيف، دونك شباب، وينقص لي بور هذوك، ويعطيك ان في شباب في المكياج. دونك ننصحكم به البنات، ما تندموش عليه. وهذا نورمالمون يدير 30,000 ولا 40,000 هكاك، ماهوش غالي بزاف. الوغ ولا كريم هيدراتونت تاع دياديرمين، هذه هايله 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 هايله، تهيدراتي بيان لابو. اللي عندهم لابو ميكست كيما انا، عندي شويه ناشفه شويه مزيته شويه، دونك لابو تاعي تهيدراتيها لي بيان بيان بيان. هذا ننصحكم به البنات، هايل، يتباع في لي فارماسي نورمالمون، وفي عند الكوزميتيك ديجا مبقاليش فيه بزاف، حتى نشري واحد اخر. الوغ هذا شباب نعاود نشري منه. عندي لو فيكساتور هذا تاع فارماسي، هذا شباب جوغ ان فيكساتور بلو بري هذا، ولا مارك هذه سي توب. دونك البنات ننصحكم به، هذا ما يديرش غالي، ما يسواش غالي، نورمالمون يدير 40,000 ولا 60,000. بصح شباب يفيكسي بيان، يشد لكم المكياج لا جورني كامل، دونك ننصحكم به البنات، ما تندموش عليه. اي فوالا، دوكا ندوزو عشاق الجماهير كيما نقولوا، الماسكارا تاع اسونس، هذه اللي راهي دايره حاله، كاينه هادي والفيغ، انا تخرج عليا هذه طاب،
هذه تعجبني. طلع لي سيل توعي تري بيان. والفيغ ما سيتهاش في الحق. سيت غير بلو، وكانت عندي هذه البلو ثانيك، هذه كارثة. هذه البلو كارثة. هذه كاع ماهيش ايسونس، وجاب لي ربي تاع هذه كوبي ماهيش، باسكو هذا متاع شحال يدير ديجا نشوف بالخف، هذا كامل خرطي. الوغ هذه ننصحكم بها البنات، هذا البلو الواتر بروف هذا تاع ايسونس، شباب بزاف، جو بريفير تسيو ان شاء الله. الوغ الماسكارا لو تروازيام تاع هدى بيوتي، هذا ثانيك شباب، ماهوش غالي بزاف، ماهوش لوريجينال، مي شباب ننصحكم به تشروه، باسكو كاين لي ما عندهاش الامكانيات، ما تحبش تشري الغالي ايتو، كاينين دي برودوي رخاص وشابين، دونك هذا بارفي. وهادوما مي كود كور، هادو هايلين تاع روبي روز، هادو عندي في البوردو وعندي في المات، دونك هادو ننصحكم بهم البنات. هذا تاع روبي روز ننصحكم بهم تشيروهم. هذا نيميرو 24، ولا لكم تشوفوا. وهذا نيميرو 15 هذا. اي فوالا. وعندي ايلاينر، ان كريون ايلاينر تاع بورجوا، هذا البنات والله ما تندموا عليه، والله ما تندموا عليه، دونك ننصحكم به تشروه. انا كي نشوف لي بيان سور نعاود نشري واحد اخر، دونك وليت نعرف ندير لاينر به، كنت كاع نعرف ندير لاينر كي شريته، كنت وليت نعرف ندير، سورتو كي تخرجي للعرس وكامل الناس كاع يعرفوا يديروا لاينر، وحنايا ما نعرفوش ندير، دونك هذا علمني، هذا ننصحكم به البنات، والله ما على بالي شحال يدير، عندي بزاف ملي شريته، وهذا شريته غير كيما عندي واحد 2 موا هكاك، وما استعملت، ماشي ما استعملتوش، درتو 3 فوا ولا 4 فوا، تاع موضه، شريته 75,000 نورمالمون. هايل هذا، هذه لا كولور شابه، سورتو في الشتا، راه جاي الشتا نبدا ندير منها. وهذا تاع نوت الكلاس، هذا شباب عفوا شباب هايل، لا كولور تاعو طب. شوفوا البنات هايله لا كولور. شابه بالبزاف، دوك نسيلكم هذا، صبروا. هايلين لي دو كولور، هايلين، ننصحكم بهم البنات والله ما تندموا عليهم. الو وحبيبه قلبي هذه ثاني. وكنت كامل نعرف نبلاصي لي فوسيل، من هالي شريتها وليت نعرف نبلاصي لي فوسيل، نعرف ندير كلش. هاد الجلو تاع واسمها لانيل انتي فين، مش عارف، مش عارفه راهم كاتبين هنايا، دونك هذه لا جلو تاع هذه ندير 140,000 مي قولي تاع الصح، ما تندموش عليها، والله ما تندموا عليها، تشروها تقعد لكم. انا صافي انا ملي راي عندي عام اللي راي عندي، بصح مازال ما صرالها والو، بلعتها باحكام
باش ما تسيل ما يضربها هوا. دونك كي نستعملها غير نحي منها شويه باش نستعمل، نعاود نبلعها باش ما يضربهاش الهوا وما تنشفليش. هذيك ننصحكم بها البنات، شابه. واخر حاجه هذه اللي كملت لي ورايحه نشري منه ثاني، هذا الفون دو تي تاع غوبيغوز، هذا المات هايل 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 هايل. دونك ننصحكم به البنات. وكاين شي صوالح تصيبيهم رخاص مي ينفعوا وملاح، ماشي مضرين بالصحة، ولا يديروا لك الحب في وجهك، ولا يديروا لك ديتاش. كاين دي برودوي يديروا ديتاش في الوجه، ينوضوا لك ديتاش. دونك كاين دي برودوي باينين، وانتم تبعوا لي مارك، ماشي تروحي تشري لي المارك ما تكزيستيش كامل في الموند وتقولي هذه شابه. نو. الوغ والتالية اللي حبيت نوريها لكم، هذه نوار ديليس. هذه البارفان كملت لي مسكينه تالمون لي درت منها بزاف. دونك هذه شريها لي الزوج وعجبتني بزاف، ولو بري تاعها زعما كامل نقدروا نشروه. ميم لي جون في اللي ما عندهاش راجل باغي يشري لها، تقدر تشريها ندير 350. بصح لو بارفان تاعها هايل، ننصحكم به. وما بقى لي غير نقول لكم البنات تهلاو في روحتكم، وان شاء الله ما نكونش ثقيله عليكم. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتخلوا لي كومونتير لتحت واش راكم حابين ندير معكم.